السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكل متابعين قناة مطبخ دندشة. يا ريت اللي هيشوفنا لأول مرة ما ينساش يضغط على العلامة الحمراء علامة الاشتراك ويفعل الجرس عشان يوصله كل جديد. ويا ريت اللي يعجبه الفيديو ما ينساش يعمل لنا لايك وشير. النهاردة هنعمل فيديو جديد، هنعمل طاجن البامية باللحمة. يلا بينا نشوف المكونات. معانا 3 معالق زبدة، معانا البهارات بتاعتنا فلفل وكزبرة ناشفة، الكمون، الشطة، الملح، الثوم البودر والبصل البودر. عندي بصلة مبشورة، عندي هنا حوالي معلقتين ثوم، عندي حوالي معلقة كبيرة فلفل أخضر مبشور، وعندي كمان كزبرة ناشفة. هنا اللحمة طبعا أنا سلقاها، أنا ما بحبش اللحمة بتاعت البامية تبقى حمراء قوي، دي بتديها طعم أكتر. البامية دي عندي، البامية دي كانت متفرزة. هنا عندي حوالي 350 جرام عصير طماطم، وانا حاطه عليه معلقه صلصه عشان اللون. وهنا عندي عصير ليمونه واحده. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. كده ولعنا النار، هنبدا ننزل بمعلقتين زبده، والمعلقه التانية هقول لكم دلوقتي انا سايباها ليه. هبدأ انزل معاها بالبصل بتاعي. كده خلاص البصلة بتاعتي خدت لون، انا مش عاوزاها غير انها تصفر بس زي ما انتم شايفين كده. دلوقتي هبدأ انزل عليها باللحمة، هنزل عليها باللحمة بتاعتي واقلبها كده تقليبه. تمام كده. كده خلاص هنزل عليها كمان بالبامية، تاخد تشويحة برضو مع اللحمة. كده بنات خلاص زي ما انتم شايفين كده البامية خلاص انا شوحتها كده مع اللحمة شوية زي ما انتم شايفين كده. هبدأ انزل عليها بعصير الليمون الاول، تاخد الاول المزازة بتاعتها، وكمان بتخلي طعمها حلو قوي، يعني بتخلي طعم الباميه حلو جدا. كده كده احنا بنعصر عليها ليمون، بحب احطه لها ايه واحنا كده. تاخد تقليبه واحده برضو اهي. هبدا دلوقتي انزل بالطماطم بتاعتي، الطماطم والصلصه اهي. نبدا نقلب. انا هحط التوابل بتاعتي عليها دي كده، كل التوابل اللي عندي. هنحط الفلفل وكزبره ناشفه وكمون والشطه والملح وبصل بودر وثوم بودر. وهنقلب كده. خلاص انا تقريبا كده قلبتها كويس، هسيبها بقى تغلي غلوتين وتعالى اقول لكم هنعمل ايه على ما الباميه تكون غلت الغلوتين بتوعها. فين المنظر والريحه، واو. نسيب بقى الباميه تاخد الغلوتين وتعالوا مع بعض نشوف احنا هنعمل ايه. طبعا وعلى العين التانية كده هنا
هحط معلقه الزبده اللي فاضله معايا. وهبدا انزل عليها بمعلقتين الثوم بتوعي. هقلب كده لحد هعمل زي طشه الملوخيه بالظبط، يعني يا دوبك تاخد لون. كده يا بنات خلاص الثوم خد اللون بتاعه. دلوقتي بقى هضيف له الكزبره الناشفه معلقه الفلفل المبشوره اللي انا عاملاها، يا دوبك لون بس. وكده خلاص الطشه بتاعتنا بقت جاهزه. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. كده خلاص هنشوف بقى الباميه بتاعتنا. زي ما انتوا شايفين كده بدأت تغلي معايا، بدأت تنزل الميه اللي فيها زي ما انتوا شايفين. طبعا انا مش عاوزه كل الميه اللي فيها دي تنشف لان انا لسه هدخلها الفرن. وهنزل عليها هنا بطشه الطشه بتاعت، طبعا هي ما عملتش صوت عشان انا طبعا كنت بردت شويه يعني. هنبدأ بقى نقلب. الله على الريحه. كده خلاص انا هسيبها تاخد كمان غلوتين وهرجع تاني عشان اغرفها في طاجن اللي هدخلها الفرن. دلوقتي خلاص يا بنات الطواجن بتاعتي بقت جاهزه ان انا هدخلها الفرن. دلوقتي هتدخل تاخد لون بس لان احنا نعتبر مسويينها على البوتاجاز من فوق. وده كده يا بنات الطاجن بتاعنا بعد ما خرج من الفرن، شايفين عامل ازاي. وانا كده خلاص هقدم معاه رز بشعريه. يا ريت اللي شاف الفيديو عجبه ما ينساش يعمل لنا لايك وشير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.